ما عليك يا ابو شوق، الموتر فيه والسيارة فيه والشقه فيه واللي تباه موجود. حضر ابو غازي خلاص، لا جال ما بطل التيم. تكفى كايد رفع فيه. علي الحط طلاق انك شيخ غصبا عنك. افطر افطر افطر، يلا حيهم، يا مرحبا يا هلا. هلا يا هلا والله يا ابو فارس. الله يطول عمرك. يشهد الله اني احبك يا ابو فارس، محبة والله خاصة لوجه الله. انت ولا تقول لي في الجوال احبك بعد من؟ ها؟ بعد غازي، والله امورنا زينة باذن الله وبنجيب الدوري، احنا ما نجي غير تعرف الصاير ما تلحق الا تالي. اسمع اما الدوري هذه اذا لعبت مع الاتحاد قال الله صاير ما تلحق الا تالي. انت ما تفهم الموضوع كامل. لا والله عطاك العدس. سعيد لهم 15 سنة، كل سنة نوريكم السنة هذه معي النشا. اي والله الله انك صادق، اقسم بالله. يا ابو فارس ولا تعبتوا. هلا يا هلا، هلا يا هلا، ابشرك بخير. الشغلة اللي ارسلتني فيها قلت اقلب البيبان الصباح اليوم الفجر وانا اقول مجنون. يا ادخل مع باب واطلع مع باب. الله لا يهينك يا ابو فارس، الله يسعدك، مرحبا بك.